هالكرامة هنا اهل الراية تضيف، يظل مرفوع راسك، يظل عالي هالمضيف. يا هلا ومية هلا ويا هلا بجيت سلام. خوالك العريفي. اكو موضوع طبعا دكتور عادل سواله سنينه وحدها. نعم. شنو السنينه؟ السنينه راح اسولفها. اي نعم. سولف. احنا بعد قبل من بالفلاحه اي يطلعون المقطه للسيد. صحيح. دكتور عادل طلع المقطع المن السيد ماجد السند العام الجزت. خوش. نريد نشوف المقطع مثل مقطع العالم يختلف. لا يختلف يعني. رسول الله لك القاع كذا. قال مقطع للعلاوي خلهن يطحنن. مقطع للعلاوي خلهن يطحنن. قالوا له يا عادل ما هني كفن. معقولة عطيتك 10 كيلوات؟ زودهن يا عادل واحسب لهن من. قال لهم عطيتي مش كيلوات ابو حمدان انا وعير لهن طن. الله يا مقطع. اي اذا المقطع هسه عنده طن. طن. مقطع للعلاوي، مقطع للعلاوي خلهن يطحنن. قالوا له يا عادل ما هني كفن. معقولة عطيتك 10 كيلوات؟ زودهن يا عادل واحسب لهن من. قال لهم عطيتي مش كيلوات ابو حمدان انا وعير لهن طن. اها وسناها علينا، سناها علينا شايل تاج ام العز. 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 سناها علينا شايل. في.